السلام عليكم دراري، تبارك الله عليكم، هانيين بخير، نتمنى تكونوا مزيانين وبخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نكريسيو هذا Brother Crank. هاد les pédales خاصين ب les XC، gravel، VTT قالوا والبرقيه مفهومه. غادي نحتاجو ان شاء الله، غادي نحتاجو سيرانغ اللي فيها la graisse، suppôt، clé تاع 8، ايوا tournevis plat كيما نقولو français. ان شاء الله غادي دابا نقومو ب la graisse باش ما نكونوش، راك عارف، تقديناهم غير بالجوطيه، ياك؟ شي حاجة هاربه، ما يشدو لا graisse ولا تراب ولا والو، والخفه والرشاقه. بسم الله، على بركة الله. ها الباقي انت شفتو منا بال suppôt ومن جهة اخرى. هادو كيخصهم غير شوية l'entretien، ما دايرينش بحال ال SPD شيمانو العاديين. شيمانو العاديين ما كريسيتهم ما عليهم والو، mais هادو ضروري. هما تبارك الله فيهم des roulements avec des cartouches. شو la graisse سيدي، تحية للناس تاع الخارج، باقي ب la graisse ديالهم الازرق. نجيبو الباردال ديالنا حنايا، la graisse البلادي. درنا غير la graisse normale كيما نقولو حنايا، ولكن ال vrai. voilà، نحاولو نردو داك ال suppôt ديالو. ها هو ال boulon تا هو. نحاولو نسيريو الجناب. نديرو هاد الكوفيرة هادي، هاد la cartouche حتى هي ردوها هاديك على حساب ال graisse. صافي نبلعو الطولون، اللهم نطرقو المسائل ديالنا. عارف تريني بيهم ايامات كدا منا واحد 4 شهور 5 6، عاوتاني كي تحس كدا منا ضروري ما دير نفس العملية. وحنا قضينا الغرض مع البيدالة الأولى، Brother Crank هادو.